خوتي جيتكم فيديو جديد بالنسبه للموديل فورس دو فونت. غادي نشوفو لا كوريكسيون ديال لو كا d'application suivant بالنسبه l'examen de fin de formation. La première question, les tests d'aptitude sont considérés généralement comme des outils de sélection valides. Les tests mesurant les aptitudes intellectuelles portent sur les habitudes cognitives des candidats, c'est-à-dire la compréhension verbale, la fluidité verbale, la mémoire, le raisonnement par induction, l'aisance numérique, la rapidité de perception et la visualisation spatiale conçue pour prévoir le succès scolaire. قالك هاد لي تيست d'aptitude intellectuelle كيصلحو لنا باش نلاحظو لا ريوسيت بروفيسيونيل النجاح المهني في غالبية ديال لي بوست. La deuxième question, non, l'entreprise doit procéder à une segmentation efficace ديال الكليونتيل. خصها دير لنا الشركة واحد التقسيم فعال بالنسبة لي كليون بجميع لي كاتيجوري ديالهم مقارنة بالشيفر دافير فريكونس دو فيزيت و لي غرو كليون اللي كيحقولنا واحد النومبر ديال لي فونت. هادوك خصنا نتريتيهم intensivement. Les moyens à doubler leur fréquence et les petits clients à réactiver. بالنسبة للتخوازيام كيسيون calcul du nombre total annuel ديال لي فيزيت كليون بالنسبة لي 5 كاتيجوري ديال لي كليون. بالنسبة للفورميل باش نحسبو النومبر دو فيزيت توتال pour chaque catégorie نديرو النومبر دو clients et prospects fois fréquence de visite pour chaque catégorie. pour le total كنجمعو لي توتال ديال شاك كاتيجوري بالنسبة للكاتيجوري A زائد B زائد C زائد D زائد E باش يعطينا لو نومبر توتال ديال لي انيال ديال لي فيزيت كليون اللي هو 3090. بالنسبة لا طاي اوبتيمال ديال فورس دو فونت عندنا 44 سيمانة، درنا 52 سيمانة اللي كيخدمو ناقص واحد ناقص واحد ناقص جوج، هادو راه ديجا عندنا في المعطيات ديال التمرين. بالنسبة لي 4 جوغ اوفغابل 5 جوغ ناقص 1 جوغ تعطينا 4 جوغ. بالنسبة للنومبر توتال ديال لي فيزيت 44 في 3 في 4 تعطينا 528 فيزيت. بالنسبة 3 فيزيت باغ جوغ نساوي لنا 44 في 4 اللي هي 176. 44 هي النومبر دو سيمين اللي كيخدمو و 4 هي لي 4 جوغ اللي درنا 5 ناقص 1. بالنسبة لاطاي اوبتيمال كتساوي لنا النومبر توتال ديال لي فيزيت اللي هو 3090 على النومبر توتال ديال لي فيزيت هي هو 528 تعطينا 5.28 فوندور هي 6 فوندور اللي غادي نحتاجو. بالنسبة للكو انيوال جلوبال دو لا فورس دو فونت بالنسبة للصالير عندنا 5000 درهم في 12 في 6. 5000 درهم هو لو صالير فيكس اللي كيتخلص به، 12 هي لاني لان العام فيه 12 شهر، و 6 هي لي 6 فوندور اللي كنا حسبنا ديجا. لا كوميسيون ديجا كتطبق على الشيفر دافير، يعني نشدو الشيفر دافير نضربوه في 6 فوندور نضربوه في 2%. بالنسبة للصالير ديال الديريكتور شتينا 16000 ضربناه في 40 قسمناه على 100 عطاتنا 6400 هي الريزلطة ديال الصالير ديريكتور 76800 درهم. بالنسبة لي دو شاف دو فونت قال كل فوندور كيتخلص 13000 درهم نضربوها في 2 يعني دو شاف دو فونت فوا 12 اللي هي 12 شهر في العام. بالنسبة لي شخص سوسيال كتمثل لنا 20%، ولكن قبل غادي نجمعو الريزلطة ديال الصالير فيكس زائد الريزلطة ديال الكوميسيون زائد الصالير ديال الديريكتور زائد الريزلطة ديال لي دو شاف دو فونت. داكشي اللي خرجنا نطبقو عليه 20% لي شارج سوسيال. بالنسبة لي فري دو في قالنا 200 درهم باغ جوغ نضربوها في 528 ديال لي فيزيت نضربوها في 6 يعني 6 كوميرسيو. بالنسبة للكو جلوبال انيوال دو لا فورس دو فونت غادي يساوي لنا الريزلطة ديال الصالير فيكس بليس كوميسيون بليس صالير ديريكتور بليس الريزلطة ديال لي دو شاف دو فونت بليس لي شارج سوسيال بليس لي فري دو في باش يعطينا كو انيوال جلوبال ديال فورس دو فونت يعني بالعام، يعني خلال 12 شهر. كو يونيتير دون فيزيت يعني تكلفة فيزيت وحدة هي كتساوي لنا كو توتال نومبر دو فيزيت، هذه الفورميل. بالنسبة للتطبيق ديالها كنشدو الريزلطة ديال كو جلوبال انيوال ديال فورس دو فونت ونقسموه على النومبر دو فيزيت يعطينا 612.34 درهم تكلفة ديال الفيزيت وحدة. بالنسبة لي ديفيرونت بروسبي اوكي لو فوندور دوا سادريسي عندنا لي كونسوماتور فينو يعني مستهلك فينال يعني اللي هو يوصلو لو برودوي عفوا، لي زاشتور
professionnels des entreprises de distribution, le cas des magasins des centrales d'achat, responsables des achats dans les entreprises, prescripteurs. Les acheteurs professionnels اللي هما مهنيين يعني اللي بالنسبة لي زونتربريز يعني شركات ديال التوزيع. قالك حالة ديال لي كاد ماغازان ديال لي سونطرال داشا. سونطرال داشا هو غروغروبمون ديال بليزيوغ entreprises و responsable des achats dans les entreprises يعني مكلف بعملية الشراء في الشركة prescripteur. بالنسبة لي فورميل بالنسبة لهاد لو كا دابليكاسيون فورس دو فونت لو كو دون فيزيت كيعطينا لو كو توتال على النومبر توتال ديال لي فيزيت لو كو انيول ديال فورس دو فونت جلوبال الصوم دو تو لي كو كالكولي يعني داكشي لي كو اللي حسبنا كاملين كتكون من السالير بليس كوميسيون بليس سالير ديريكتور بليس les chefs de vente, les deux chefs, plus les charges sociales, plus le frais de vie. بالنسبة للبورسونتاج des visiteurs à fréquence élevée كيساوي لنا النومبر توتال ديال لي فيزيتور à fréquence élevée هنا كيحقولنا لي زاشا بزاف على التوتال ديال لي فيزيتور. هكذا كنكون وصلنا لنهاية هاد لو كا دابليكاسيون بالنسبة للموديل فورس دو فونت اكزامان فان فورماسيون ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.